الله أكبر. الله أكبر. كل نفس ذائقة الموت، وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. أيها المسلمون، أحسن الله عزاءكم في خليفتكم ومولاكم. اختار الله إلى جواره أمير المؤمنين أبا إسحاق المعتصم محمد بن هارون الرشيد. سلوا الله المغفرة والرحمة لأمير المؤمنين،
أيها المسلمون، سلوا الله الرحمة والمغفرة لمولاكم، وأن يسدد الله خطى خليفته ابنه أمير المؤمنين هارون الواثق ابن محمد المعتصم ابن هارون الرشيد. سلوا الله. لا إله إلا الله. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. كيف حالك يا خالة؟ تأخرتم يا صالح. لو رأيت يا خالة كثرة الناس الذين خرجوا في تشييع أمير المؤمنين رحمه الله، لقد كان يوما مشهودا. رحمه الله. رحمه الله وغفر له. من كان على رأس التشييع؟ ابنه هارون الواثق الذي أصبح أمير المؤمنين بعد وفاة أبيه، وابنه الآخر جعفر المتوكل، والحاشية التي يرأسها قاضي القضاة الأمير أحمد بن أبي دؤاد وجماعته من المعتزلة وأضرابهم. كثر من شيوخنا وعلمائنا يفكرون بما تفكر به يا أبي. إنهم يظنون أن الواثق أشبه بعمه المأمون من أبيه المعتصم، بل إن بعض ممن يترددون على القصر قالوا إن الواثق أكثر تشدداً من عمه في مسألة خلق القرآن. أرجو ألا تكون وفاة المعتصم رحمه الله قد فتحت علينا باب الشر ثانية. الناس قلقون في الخارج يا أبي. لن يقع في ملك الله إلا ما يريد. يا ابن السراج، كيف رأيت قلوب علماء بغداد وشيوخها على أمير المؤمنين الواثق حفظه الله ورعاه؟ الحق يا مولاي أنهم قلقون، تساورهم الشكوك، وهم يرون أن أمير المؤمنين الواثق أكثر تشدداً من عمه المأمون رحمه الله في مسألة خلق القرآن. اغفر لي أني أستخدم ما يصطلحون عليه يا مولاي. لا عليك، لا عليك يا ابن السراج. سيرون ما يثبت شكوكهم وقلقهم. ماذا تقصد يا مولاي؟ أقصد أن عهد الطمأنينة التي عرفوها في عهد المعتصم قد ولى إلى غير رجعة. إذن فخشية علماء بغداد في مكانها. سيرون منا ما لم يخطر على بالهم يوما. ولملا، والدولة الآن أصبحت في قبضتنا أكثر من قبل، وحماس أمير المؤمنين حفظه الله ورعاه أشد من حماسنا للحق في مسألة خلق القرآن وإنكار التجسيم الذي ولع به المتسمون ظلما وبهتانا علماء أهل السنة والجماعة. إذن فقد عقدت العزم. بل العزم عقدني. أقسم سيكون ثمن ضلالهم باهظا، ولأضربن سادتهم حتى يخاف أتباعهم من الغوغاء والعامة. كم أتحرق شوقا لرؤية أنف كبيرهم يمرغ في التراب. تقصد أحمد بن حنبل؟
وهل هناك غيره؟ ابن حنبل أول من سأبدأ به. لقد كان ما حدث انتصارا للباطل على الحق يا مولاي، ولولا شفقة أمير المؤمنين رحمه الله لما كان لضال مثله أن ينجو من مصير يليق بأمثاله. إنني أكثر غيظا منك يا ابن أبي دؤاد، وكلما تذكرت ما حدث تمنيت لو أنني جلدته بيديه حتى لا يخرج من بيننا وكأنه قد هزمنا جميعا. لذلك يا مولاي هذا هو الوقت المناسب للتفرغ لأحمد بن حنبل وأمثاله، وكفى ما قضوه من غواية وتضليل. ترى ذلك؟ خير للبر أن يعجل به يا مولاي. يبدو أن خالتك ليست على ما يرام يا سعاد. إنها لم تتعافى من مرضها منذ استشهاد زوجها رحمه الله. أرى أن المرض شديد الوطأة عليها هذه المرة. كان الله في عونها. ويح نفسي. يبدو أن الأطباء عاجزون عن إيجاد دواء لعلاجها. حتى الآن رآها 10 أطباء ولم يفيدوها بشيء. لا حول ولا قوة إلا بالله. أخبرت أباك أني سأبقى برفقتها لأقوم على خدمتها وإيناسها، ومررت عليك حتى ترافقيني لزيارتها، فهي ترغب أن تراك. حسناً. هيا قومي وجهزي نفسك، لا أريد أن أتأخر عليها. سأخبر عمتي سلمى أولاً حتى ترسل عمرا في إثري يعيدني إلى البيت. حسناً تفعلين. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. أحمد بن حنبل الشيباني. أجل. هذا كتاب أمير المؤمنين إليك. من كان في الباب؟ رسول أمير المؤمنين. وما الذي يريده أمير المؤمنين منك يا أبا عبد الله؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. العلم عند الله يا ريحانة. ما الذي يريدونه منك قاتلهم الله؟ ألا يكفيهم ما فعلوه بك سابقا؟ أليس لهذا الليل من آخر؟ أليس لديهم ما يفعلونه سوى إيذاء عباد الله؟ لم يعد للحياة معنى، حتى أخشى خسارتها. لم تتعبن أنفسكن بالرد خلف الأطباء؟
منذ سنين وأنا أبحث عن الموت في كل ألم أو تعب أو مرض، لكنه يتأبى علي. فداك نفسي يا خالة. سلمك الله يا بني. استغفري الله يا أخي، ولا تقولي إلا ما يرضيه. إنك ترعبين بكلامك هذا يا خالة. كنت في حياتي شفيع، أخشى الموت على نفسي، فلما رحل صرت أخشى الحياة. كأني أبو صخر الهذلي حين يقول: عجبت لسعي الدهر بيني وبينها، فلما انقضى ما بيننا سكن الدهر. فداك نفسي يا خالة. كلام أمير المؤمنين هذه المرة واضح وشديد اللهجة ولا يحتمل التأويل. قال لي: لا تساكنني في أرض ولا مدينة أنا فيها، يجب أن أخرج من بغداد. إذن لا حل إلا ما قضى به الواثق. ستبقى نار الفتن مشتعلة ما بقي هؤلاء. أرى أيها الإخوة أن ما يجدر بنا التفكير به أن نجد حلاً ومخرجاً لما حق بالإمام أحمد. وكيف الخلاص منها؟ كيف؟ ليس لأبي عبد الله إلا الخروج من بغداد، فإن عصى أوامر أمير المؤمنين أعطاه ذريعة كي ينال منها. إن رأس الأفعى تنفث سمومها في كل مكان وفي كل واد، ولن تكف ما دامت حية. هي من يغري الواثق ويمده في ضلاله. يخرج الإمام أحمد من بغداد؟ إذن فبغداد كلها ستتبعه. قد خرج من هو خير من أحمد من بلده مكرها، ولم يزده ذلك إلا علوا. أنسينا سيرة نبينا أيها الأخوة؟ صلى الله عليه وسلم. أنا أرى غير ذلك يا إمام. أرى ألا تخرج. تاب الأيام إلا فراقا يا أخي. ضيعتك مرة لنلتقي، وها أنا أضيعك مرة أخرى. عشت غريبة، وها أنا أموت غريبة أيضا. كفي يا أخي، بأبي وأمي أنت يا ابنة أبي. منذ أن ضيعتنا الأيام منهما وأنت كنت لي الأب والأم يا شاهناز. ندعو الله أن يجمعنا في مستقر رحمته. الكلام يزيد من تعبك يا خالة. لن يتعبني الكلام بعد اليوم، اطمئني، فهذا آخر كلامي لكما. فوز، دعي جسدا مضه الألم يا أخي. الوصية الوصية، لا تنسي، لك ولابنتك.
لا حول ولا قوة إلا بالله. أحسب أن في ذلك خطرا يا ابن هانئ، فكما تعلمون عيون أمير المؤمنين في كل مكان. يا أبا حنبل، لو كان أمير المؤمنين يريد الإمام لأمر بالقبض عليه، أم أن الواثق نسي احتشاد أهل بغداد أمام قصر أبيه في حضرته حين فعل ما فعله بالإمام؟ لكن الواثق ليس كالمعتصم. أجل، الواثق ليس كالمعتصم، ولكن الناس الذين أحبوا الإمام أحمد واتبعوه وخاطروا من أجله بحياتهم ما زالوا إياهم ويزيدون، والواثق يعرف ذلك. ولولا أنه يخشى أن يثير عليه الناس لأمر بالقبض على الإمام، ولم يطلب إليه ألا يساكنه في أرض هو فيها. إذن إن غاب الإمام أحمد عن نظر الواثق في بغداد، أظن وقتها أن أمير المؤمنين سيكتفي بذلك ولن يبحث عنه. المعتزلة سائرون على المال، عيونهم ساهدة للسلطان، ولهم عيون في كل مكان. لا أدري، قلبي ليس مطمئنا. ما رأيك يا أبا عبد الله؟ قطع رأس الحية أولى من ذنبها يا مولاي. أجل يا مولاي، إنه من أهل الضلالة، وما يلبث أن يبث بدعه بين الناس، وإنما الرأي رأي أمير المؤمنين. إن لابن حنبل مقام عال وشيع كثر، وقد علمتم ما فعلوه من قبل. إن الحكم لا يطيب في ظلال القلاقل. إنهم عوام لا يؤبه لهم يا مولاي. هذا ما يخشى منه أيها القاضي، فالعوام الذين يتبعونه يسيرون خلفه على غير هدى، ولولا أننا نتورع أن نخوض في دمائهم لكنا حملناهم على الحق حملا. ما أراه أن سيف الحلم أمضى من سيف البطش. ألا يكفينا أننا لا نراه لا نسمعه؟ يا قوم، لقد غيبنا صوته عن مسامع أهل بغداد، وسرعان ما سيغيب عن قلوبهم، ليأتي الدور عليكم أنتم لإقناعهم بالحق، وعند ذلك نكون قد هديناهم إلى الحق دون نقطة دم بريئة. نعم الرأي يا مولاي، نعم الرأي. لا حول ولا قوة إلا بالله. المؤمن مبتلى يا أم عبد الله، وليس لقضاء الله وقدره إلا الرضا والتسليم. لا إله إلا الله، هو حسبنا ولن يضيعنا إن شاء الله. سنة الله في الأرض ماضية. قال تعالى: أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون، ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. الحمد لله على كل حال، إنما أبكي فراقك الذي لم نتعود، لا أنا ولا ابنك عبد الله. رحمة الله عليك يا أمي، كنت أغيب عنها الشهور والسنين وما أراها إلا راضية محتسبة. ثم إن أبي يا خالة لن يكون بعيدا عن هنا إن شاء الله، وكلما اشتقتم رؤيته سنتدبر ذلك. غفر الله لمن فرق بين الرجل وأهله،
وزرع الشك في نفوسنا. لم أعد أطمئن إلى شيء يا صالح، وأخشى. لا تخشي شيئا يا ريحانة، إن من يأويني عنده من خيرة تلاميذي، لا أزكيه على الله. حماك الله يا أبا عبد الله، وحفظك من كل مكروه وسوء، وأبقاك لنا عونا وسندا. أستودعك الله يا ريحانة. أستودع الله دينك وأمانتك وخواتيم عملك. نذهب يا ولدي. تفضل يا أبي. لا تنسنا من صالح دعائك. تفضل يا إمام، تفضل. تفضل. يا الله. عذرا يا إمام، فالبيت على قدر حال صاحبه، وما أظنه يليق بمقامك، ولكن تكمل يا ابن هانئ. البيت بطيب أهله وكرمهم، بارك الله فيه وفي أهله. كل ما أبتغيه مكان آمن يكون بعيدا عن عيون الواثق ورجاله. بإذن الله في دار هذه لن تصل إليك أيدي الواثق أو غيره. بارك الله فيك وجزاك عني كل خير. بل جزى الله الواثق خيرا، فقد أسعدني بتشريفك داري يا أبا عبد الله. لله ما أخذ وله ما أعطى، وكل شيء عنده بأجل مسمى. حسبنا الله ونعم الوكيل. ألم يكن من الأصلح لو أن زوج شفيع أوصت بالقصر والدكاكين لأهل زوجها؟ إنه مالها، والحر يوصي بما شاء لمن شاء. ثم إنها أوصت بالمال لأختها وابنة أختها. سيذهب كل هذا لمروان وعمر الإسكافي. الدنيا كما تراها دول حظوظ يا أبا عبد الرحمن، فصانع الشموع صار صاحب قصر، والإسكافي صار من كبار التجار. إن ذهب لهؤلاء أو ذهب لهؤلاء فما يعود علينا من ذلك. رحم الله شفيعه، نعم الرجل هو، لولا موقفه من ابن حنبل. من كان يصدق أن رجلا كشفيع سيلقي بمودته لأحمد بن حنبل؟ ولكن لا غرو، إذ إنه ليس وحده. غفر الله له ولنا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كم ستصعب الحياة بعدك يا خالد، رحمة الله عليك.
هوني عليك يا بنيتي. تعالي يا سعاد، النساء ينتظرن في دار العزاء. تعالي. لقد عادت المحنة أشد وطأة من قبل أيها الأخوة. لقد نمي إلي أن الواثق أصدر أوامره إلى ولاته في الأمصار كلها على حمل العلماء على القول بخلق القرآن الكريم. إلى متى نظل على هذا الحال؟ ظهورنا تحت السياط، ورقابنا تعلوها السيوف، وشيوخنا وعلماؤنا إما مطاردون وإما مسجونون وإما مقرون بكلمة الكفر. لم أقصد ذلك يا ابن معين. إن لم تقلها أنت فنحن أقررنا بها يا ابن هانئ. أجل، أرهبنا الخوف فلم نثبت على الحق، ووقعنا في جب الضلالة والبدع. والله ما قصدت شيئا، إنما هو حنقي على من كان السبب فيما نحن فيه. لا عليك يا ابن هانئ، لا عليك. يكفيني من الحسرات أن أخسر صديق طفولتي وصباي وشبابي، إمامنا أحمد بن حنبل. والله إن صدوده عني وجفاءه لي كانا أشد وطأة من سياط أمير المؤمنين على ظهري لو أنها نالتني. ولكن ماذا أقول؟ حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الله ونعم الوكيل. ما بك يا أبا نصر؟ لما هذا الشرود؟ زمان الكلام قد انتهى أيها الإخوة. إلى متى نظل نتخفى خلف أصابعنا ونحن نرى أهل البدع والضلالة ينشرون ضلالاتهم بقوة السلطان؟ إلى متى نظل هكذا نتحسر كالنساء ودين الله يعتدى عليه؟ إلى متى تسعنا المجالس ولا تسعنا ساحات المعارك؟ ألستم من أهل العلم؟ أليست أنظار الناس شاخصة إليكم لتغيروا الفساد الذي بدأ ينخر دينكم؟ أم تريدون أن ينهض غيركم ليعز الإسلام والمسلمين؟ ولكن ما حيلتنا إن كان من تولى هذا الأمر هو ولي أمر المسلمين وخليفتهم يا أبا نصر؟ تعسا له، ما أصبح خليفة إلا بنا ونحن شركاء في إثمه. نشر البدع وأعز أهل الضلالة وحارب أهل القرآن والحديث. ألم يقل رسول الله صلى الله عليه وسلم من أرادكم على معصية فلا تطيعوه؟ ونحن لا نطيع على معصية يا أبا نصر. أليس الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر فرض كفاية على المسلمين؟ إن لم يقم به بعضهم أثم الجميع. ألم تسمعوا قول الله تعالى ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون؟ ألم يقل رسول الله صلى الله عليه وسلم من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان.
ليس لنا في إنكار القلب مندوحة يا أبا نصر. لقد تجاوز الأمر طاقة القلب يا يحيى. إن سكتنا على الباطل أكثر انتشر، فأثمنا جميعا وهلكنا جميعا. أنا على يقين أنه لم يغادر بغداد أيها الأمير. لكنه ليس في داره منذ 3 أيام. لست أدري، عيوننا لم تره يخرج من المدينة. كما أنه ليس عند ابنه صالح ولا عند عمه إسحاق ولا عند أحد من طلبته. إن كان في بغداد فحتما سنعرف مكانه. وأنت يا ابن السراج قلت لي إن لديك ما تقوله. الحق يا مولاي أن هذا الخزاعي بدأ يثير شكوك كثيرة، وأحسب أنه يدبر لأمر بليل، لكني لم أتأكد منه بعد. ليته يمنحني سببا واحدا للخلاص منه، لكننا الآن مشغولون بغيره. إياك أن يغيب عن ناظرك. أنا لا أفارقه كظله يا مولاي، لا تقلق. أي رجل أنت يا ابن حنبل؟ ألا تنام أبدا يا ابن حنبل؟ منذ 3 أيام وأنا أجهد نفسي حتى أجاريك فلم أستطع، لا في الصيام ولا في القيام. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، وكما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم: إن لجسدك عليك حقا. لم تقل لي أين سنلقي رحلنا غدا؟ الحق يا إمام أنني طرحت الأمر على أهلك وطلابك فلم ترق لهم الفكرة، ورأوا أن بقاءك عندي آمن لك. إذن فلم تفعل. أنا لم أصدق أنني رأيتك في داري يا أبا عبد الله، وأني لأظن بك أن تخرج منها، فكيف وأنت لم تدخلها إلا منذ 3 أيام؟ إن فعلت ما أمرتك به أخبرتك شيئا سيفيدك. ما هو؟ افعل ما أمرتك به أولا وسأخبرك. لك ما أردت يا أبا عبد الله. فرج الله كربك يا أحمد، فوالله لقد ضاقت بي الدنيا وسكنتني الهموم منذ غادرتني. يا رب فرجك، فرجك يا رب. كلنا استغربنا من سرعة رحيلك عن دار ابن هانئ النيسابوري يا إمام، فما سر ذلك؟ وأنا كنت أكثر انزعاجا منكم واستغرابا أيضا، ولكن الإمام قال لي افعل
فإن فعلت أفدتك، وها أنا قد فعلت وأنتظر منه الإفادة. وعدتني يا إبراهيم فوفيت، وسأفي لك أنا كذلك، وسأفيدكم أنتم أيضا. اللهم لا تحرمنا فضل عبدك ابن حنبل. اللهم آمين. اختفى رسول الله صلى الله عليه وسلم في الغار 3 أيام ثم تحول، وليس ينبغي أن نتبع رسول الله صلى الله عليه وسلم في الرخاء ونتركه في الشدة صلى الله عليه وسلم. فهذه فائدة أكرم بها من فائدة. السلام عليكم. وعليك السلام. هذه لكم. لما أتعبت نفسك يا ولدي؟ ففي الدار ما يكفي. فضل الله علينا كثير يا خالة. أين أخي عبد الله؟ إنه نائم. أخبرني، كيف حال أبيك؟ بخير، بخير والحمد لله. أهو في مكان آمن؟ إن شاء الله يا خالة، إن شاء الله، لا تقلقي. ومن لدي سوى أبي عبد الله حتى لا أقلق عليه؟ أبي بخير يا خالة، اطمئني. ثم كيف تقولين من لديك سوى أبي عبد الله؟ ماذا عني وعن عبد الله أخي؟ حفظكم الله جميعا من كل سوء. كيف هي زوجك؟ بخير، بخير والحمد لله. هل شفيت من المغص؟ أجل، اليوم أحسن. ولولا ذلك لزارتك أم الفضل، ولكن تعرفين مرضها شغلها. أتم الله شفاءها يا صالح. السلام عليكم. وعليكم السلام يا ولدي. قد جمعتكم اليوم أيها الإخوة لأمر جلل، وأنتم أكثر من أثق بهم من بين فتيان بغداد ورجالها، الغيورين على دينهم، الحريصين على دين الحق وأهل الحق. نحن طوع بنانك يا إمام. أيها الإخوة، إن هذا الرجل قد تجاوز حده وخان الأمانة التي في عنقه وأساء للإسلام والمسلمين. لعلك تقصد أمير المؤمنين. لقد زين الشيطان للواثق ضلالاته، فجاهر بالقول بخلق القرآن، وأنكر الصفات التي أثبتها الله لنفسه وأثبتها له رسوله صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله من غضب الله. لقد عاهدت الله أن أتصدى لهذا الرجل وبدعته، فأكشف سوءة اعتقاده الفاسد. فمن أراد منكم أن يكون معي في هذا الأمر فليبقى جالسا، ومن لم يرد فلينهض ويغادرنا، وليكتم عن عوام الناس أمرنا. كلنا معك يا إمام، وسنكون بإذن الله يدك حتى ننتصر لدين الله. كلنا معك ونبايعك. كلنا معك ونبايعك. ولكننا كما ترى يا إمام قلة، ولن نستطيع مواجهة من طغى وعلى العباد تجبر. وأنا لم أقل احملوا سيوفكم واخرجوا قاتلوه. فماذا نفعل إذن؟ لقد أصبحنا على يقين أن ابن حنبل ما زال في بغداد. أما أنا فقد أخبرني قلبي بذلك قبل أن يخبرك به جواسيسك يا أبا عبد الله، ولكن ليس هذا هو المهم. أجل، المهم أن نعرف أين هو، أين يختبئ. لو فتش حرس أمير المؤمنين بيوت أصحاب ابن حنبل لوجدوه حتما عند أحدهم. هذا موطن خلاف، فأمير المؤمنين لن يصدر قرارا مثل هذا
فإن لم نعثر عليه نحن فلن نستطيع حمل أمير المؤمنين على القبض عليه. يجب أن تسبق أيدينا يد الواثق. هل عجز جواسيسنا أن يعرفوا مكان رجل مثل ابن حنبل؟ عيوننا لا تنام يا بدر، فقد تنام إلينا أنه يمكن أن يكون عند المروذي أو النيسابوري، ولكننا لسنا على يقين. إن بقي في بغداد فسيقع مهما طال الزمن، وإن خرج منها فإلى حيث ألقت. ما بك ساهبا شاردا يا ابن سراج؟ حقا، ما الذي يشغلك؟ يشغلني أحمد بن نصر الخزاعي. وما بي هذا المأفون؟ لا أدري، ولكنني أشعر أنه يحضر إلى داهية. قد حاولت أن أعرف الأمر، وأخشى أن يكون قد خبرني فلم يطلعني على الخبر. وكيف عرفت أنه يشك بك؟ إنه يكتم عني أحاديثه أمام أصحابه، وغير ما مرة استأذنت للدخول عليه فلم يأذن لي، على الرغم من أني أعلم أن عنده بعض الرجال. أي سوء تتفوه به يا ابن سراج؟ ألم أقل لك إن هذا الخزاعي داهية فاحذره؟ حدثي بغداد عن ذكرى إمام المسلمين رابع الأقمار في مشكاة